السلام عليكم الاخوات، مرحبا بكم في فيديو جديد من وصفات بشرى ام عمران. ما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي اللي مازال ما اشتركش، باش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد، وتدعموني باللايك. ان شاء الله اليوم غنديروا واحد الحرشه بكريمه ديال الحامض. هي تقدم بارده مع عصير، مع دابا هاد الحر ديال الجو شويه تيسخن. غادي نحتاجوا لهاد الحرشه كاس ديال الماء، كاس لاروب ديال الزيت، كاس ديال سنيده، جوج بيضات، واحد الياغورت ديال الحامض. الا ما لقيتوش الحامض ممكن انكم تعوضوا بياغورت فاني، واحد معلقه ديال بيكربونات، وجوج كيسان ديال سميده رقيقه ديال الحلوى. على بركه الله غادي ناخذوا البيض، نضربوا البيض مزيان. غادي نزيد الزيت، نضرب مزيان. بعد غادي نزيدو السنيده، دابا غادي نزيد الماء. هنا من نسيت ما ذكرتش لكم واحد القشره ديال الحامض محكوكه. كاين غادي نخلي لكم ان شاء الله المقادير في صندوق الوصف، باش كتنسم لينا، كتهرس لينا داك البيض وكتنسم لينا الحرشه ديالنا. دابا غادي نزيدو الياغورت حتى هو بالحامض. البلايص اللي ما كيتوفروش على هاد الياغورت بالحامض يعوضوه بياغورت فاني. صافي دابا غادي نزيدو السميده، صافي دابا غادي نخليوها ترتاح واحد 5 دقائق، عاد نديرها في المول باش ندخلها الفران. من بعد مورا ال5 دقائق دابا دهنت المول ديالي بالزبده وسميده رقيقه. دابا غادي نخوي الخليط وغادي ندخلو الفرن. دابا غادي نوجد السيرو اللي غادي نسقي به الحرشه من بعد ما نخرجها من الفران باش يلا يبرد. هنا خديت هاد كنديرو بالسيرو ديال الحامض. هنا الاخوات واحد النصيحه، بحال دابا ملي تعصروا الحامض ولا شي حاجه، هادو احتفظوا بهم، ما ترميوهمش، خليوهم عندكم، رميوهم في الفريغو. وممكن انكم تستعملوهم بحال هكا في السيروات، ممكن انكم بحال هكا تحكوهم حتى جيتوا القشره في شي حاجه، يعني كيف ما قلت لكم تحكوهم في شي كيكه ولا شي حاجه تحتاجوهم القشره في شي حاجه، شي منسمات، وهادو كتحتفظوا بهم، يعني تيبقاو عندكم بحال هكا ملي تديروا شي زكبلتي بحال هكا ملي تبغيو شي سيرو ممكن انكم تستعملوا. هنا تنديروا كاس ديال الماء كبير، وغادي جات 3 المعالق كبار ديال السنيده. صافي وغادي نردهم يغلاو، ومن بعد نديرو يبرد باش نسقي به الحرشه ملي تخرج من الفران ديالنا. وجدات دابا غادي نسقيها بهاد السيرو ديال الحامض. يعني تنسقيها مازال سخونه. صافي غادي نخليها شويه تبرد بما وجدت الكريمه ديال الحامض.
دابا غادي نوجدوا الكريمه اللي غنحتاجوا فيها 2 كيسان ديال الحليب، بيضه، 2 معالق كبار ديال الكريم باتيسير، 3 المعالق كبار ديال السنيده، وعصير ديال 2 حامضات، وقشره ديال الحامضه، وهنا معلقه ديال الزبده حتى الاخر. هذا غادي نديروها تنحيدو من هذا على بركه الله. غادي ناخذوا الحليب 2 كيسان، غادي نزيد عليهم كريم باتيسير معلقه، غادي نزيد السنيده، بعد غادي نزيد هاد القشره ديال الحامض، بعد غادي نزيد هاد البيضه، نضربو مزيان البيض مع الحليب باش ما يتكسرش لينا فوق البوطه. صافي دابا غادي نزيد الحامض، صافي دابا غادي نديرها فوق البوطه حتى تبدا تعقد. عاد غادي نحيدها. ملي نحطوها فوق البوطه وحنا تنحركوا ما نزقوش عليها بالتحراك باش ما مع الحامض مع البيض والحليب تيفلقط، يعني باش ما يديرش نبقاو نحركوا حتى تعقد، حتى تبان لينا بدات كتعقد. الكريمه ديالنا ها هي وجدات. نزيدوا هاد المعلقه ديال الزبده مازال سخونه، صافي دابا غادي نخويها. غادي ناخذوا الحرشه ديالنا، دابا نحاولوا نديعوها على الحرشه كامله. صافي ها هي دهات، غنخليوها تتبرد، غير تبرد شويه ونزينوها باش ما بغينا باش ما يهبطش لينا يتخلط لينا الكريمه تبدا تقبط، نزينوها بشي حاجه اللي بغينا. الشكل النهائي ديال الحرشه ديالنا بالكريم سيترون هي هذه، تتجي لذيذه. انا زوقتها بالفيرميسيل، نتوما بكلكم تذوقوها باش ما بغيتو، باللوز كاسي، باللوز ايفيلي باش ما بغيتو. كيف ما شفتوا معايا ها هي قطعتها، تتجي طبقه ديال الحرشه وطبقه ديال الكريم باتيسير، كريمه الحامض. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تعجبكم. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده من وصفات بشرى ام عمران، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.